وإحسانك أن توفق خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده الأمير محمد بن سلمان لكل خير. اللهم كن لهما مؤيدا ونصيرا، اللهم جازهما خير الجزاء على ما قدماه ويقدمانه من جهود عظيمة للإسلام والمسلمين. اللهم أعظم أجرهما وأكثر ثوابهما وارض عنهما. اللهم تقبل من الحجيج حجهم ويسر لهم أمورهم وأعدهم لبلدانهم سالمين غانمين، قد غفرت ذنوبهم وقبلت توبتهم وقضيت حوائجهم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات واحفظهم من كل سوء ومكروه، واحفظ لهم دينهم وأمنهم ودماءهم وأموالهم وعقولهم وأعراضهم، واجلب لهم المصالح والخيرات وادفع عنهم الشرور والسيئات. اللهم أصلح قلوبهم، اللهم أصلح قلوبهم وأمنهم في أوطانهم وسد جوعتهم وبارك لهم في أرزاقهم وتول جميع شأنهم وتول جميع شأنهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر. الحكيم الخبير العليم القدير، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا، والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. أنزل القرآن رحمة بالخلق وإصلاحا لأحوالهم، كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله لا يعبد أحد بحق سواه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. من لطف الله بالناس أن أرسل إليهم محمدا صلى الله عليه وسلم داعيا الخلق لما تحصل به مصلحتهم وتتنزل عليهم به رحمته، كما قال سبحانه: ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت، فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. فصلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد،
يا أيها الناس